موجود في الاقصى، ما عندي تعليق غير هيك بس. هو الان موجود في الاقصى. اهلين. السفير الاردني بقول لك هي موجود في الاقصى. بقول لك انا هذا جوابي لك خلص، يعني هي السفير الاردني موجود في الاقصى في موقعه الطبيعي. اهلين. هو موجود في الاقصى الان. حياك اهلين. السلام عليكم. حاج عاشور. انا جيت كل ما بدخل على غادي بوقفوا. هناك خليهم بتوقفوا. متأكد؟ متأكد. والله كل مرة بروح بطلع حمرا خليتك انت. الشيخ حسام من هاي مشكلة يا وقت. هاي تفضل. تعال يا شباب ما تدخلوش يعني. اهلا وسهلا يعني. تعال يا شباب. بارك يعطيك العافية، المفروض تقعد عندك تبلغ عنه. هذيك المرة قلت لي كان معهم عصام، قلت لك لو كان معهم بيكا كان بدك تبلغ وحطيت الحق عليه. وهلا نفس الشيء، تدخل من عندك هذا الشيخ.